هذه القصيدة أوجهها إلى الشيخ سليمان ابن مطر العنزي. لضاق صدري وسار الهم مثل الجبال، نصيت رب كريم ومن عباده رجل، اللي يحل الصعايب من زحول الرجال. نعمين يداه يا مال طولة لجل، سليمان يا ابو مطر يا الكفو نعم الخوال، بالوجه والجاه دايم للجمايل جمل. نبغى طلب زان فالك كان عندك مجال، عندي رجل يبغي التسجيل على عجل، حده زمانه ميت بوه والحال حال، وقامت ظروف الحياة الطاردة والملل. نبغى تكلم لنا الوافي بعيد المنال، زميل دربك صفى الوافي وهذا الأمل، صفى راعي الفزعات قول وفعال، الله يصلح له النية وطيب العمل. أربها تكمل الفرحة على كل حال، ونفرح قلوب بالتسجيل يوم اكتمل.